قبل كم يوم نشرنا فيديو بعمق الثلوج، وهواية جتنا أسئلة: هذا المكان بيا دولة؟ رحلتنا ما كانت بغير دولة. رحلتنا كانت بالعراق، بشمال العراق تحديدا. هاي رحلتنا كانت ويا أشخاص شعارهم سهل تطلع رحلة بس صعب تعيش أجواءنا. أنا رايح للشمال، بس ما رايح رحلة تخييم. بس هالمرة من خيمنا نص الجبال وبعمق الثلوج كانت تجربة مختلفة، وكأنه عالم خيال. يا الله، لقطة توديك العالم Game of Thrones. بشوف. والأشخاص محبين التصوير ما أنصحكم، ربما تنسحلون مثل ما انسحل حيدر. حيدر صح انسحل، بس رجع أخذ ثاره بطريقة مختلفة. ايه، البارحة من صورنا. ايه، نصور. ايه. خلي شوي. وهسه صار وقت أعرفكم على الشخص اللي عايشنا هاي الأجواء، محمد مهدي المغامر. شكرا لك من القلب. محمد، هاي الرحلات مستمرة دائما؟ مستمرة دائما، دائما ان شاء اكو الله. خصم لو ماكو؟ صراحة. اكيد. متابعين مهيمن؟ طرفكم؟ ايه. خل بس يقول لي انا من طرف مهيمن وشوف ايش راح اعطيه. بعد انت سمعت. ما راح احكي شيء، خليه هو يجي. هلا، بعد انتم شفتوا الاجواء، واكيد انا ما انصحكم ما تعيشوها، عيشوا هاي الاجواء ويا محمد. راح اترك لكم حساب الشركة بالوصف.